السلام عليكم. ايه يا عم؟ بقول لك يا باشا، ينفع نص رغيف؟ نص رغيف بتاع الاكل اهو، ما تخش له. بتاع الاكل ده؟ خش له. ما انت قدامك عيش كتير اهو. ما هو خش له يا عم، خد اللي انت عاوزه مني. في ايه يا عم؟ يا باشا انا عايز بس نص رغيف الف بالشيبس ده. ماشي خش أفطر يا عم، بيه. بتاع الاكل هناك هو هيديلك. طب ما انت قدامك كتير اهو يا باشا يا والله. عم روح قول له هيديلك يا عم اللي انت عاوزه. ما انا خايف لا يا في حبيبي. ايه يا عم؟ ودي دخلت تخش علينا يا عم، الله يصلح حالك على الصبح. معلش يا باشا، معلش ايه معلش؟ ما بتاع الاكل ما تخش عليه. والله ما انا خايف لا يا حبيبي. مش هيحرجك يا باشا، خش عليه. ما انا لسه دلوقتي على اول الشارع، سوبر ماركت على اول الشارع دوت، رحت قلت له انا عايز افطر، قام مديتني الشيبس ده، فانا جاي عايز منك نص رغيف عشان الف بيه، عشان افطر بيه بس. يعني انا اعطيك نص رغيف هتاكله بيه بالشيبسي؟ ايوه يا باشا. الشيبسي دي الاكل ولا تتسالي؟ يا باشا ما انا هفطر بيه عشان مش معايا فلوس، مش يعني معايا انت اعطيك نص رغيف هتفطر بيه؟ هفطر بيه عشان مش معايا فلوس اجيب حاجه اتفضل نص تانيه. رغيف اهو، طالما ده هتفطر بيه. ورينا هتاكل بيه ازاي يعني. انا مش هاكله الوقت حالا قدامك. ايه يا ابني الجحود اللي انت فيه ده؟ هو لسه فيه كده؟